عرفتي العزاوي، وصلت لواحد المنعرج في حياتي سميتو سنسوق، والراحة النفسية ديالي عندي اهم حاجة في الدنيا، وحتى حاجة حتى حد ما يقدر يخسر لي الراحة النفسية ديالي، حيت كلشي كيتعوض، الماديات كيتعوضوا وحتى الاشخاص كيتعوضوا. اللي بغى يبقى مرحبا، اللي بغى يمشي دا معاه بلاه. وما حدك انت كتزيد تكبر في العمر، وما حد القابلية على الرضا على الاشياء حتى هي كتزيد تكبر معاك، وكتعيش من المنطلق على ان كلشي ديال الله، وحتى شي واحد ما يقدر ينفعك ولا يضرك الا بغى الله. اهم حاجة هو تعيش حياتك وما تادي حد. سلام.